حياتي كلها في هذا الدوار. ومال الدوار ما واخ فاطمة فايته مجوجه؟ لا عمري. اه oui. وثلاثة جاو يخطبوا، ثلاثة بهم ضربتهم، كلاو طهروا من عندي. شنو؟ ثلاثة بهم جاو يخطبوا، واحد قال لي ركبوا في هذا في الكار. فين تركبيه؟ فين تركبيه؟ نركب معاه. فين؟ في الكار ونخرجوا في الغابة، وانا قلت له حو واش من نيتو؟ تركبي معاه في الكار وتمشيو للغابه. اي. لاش تمشيو للغابه؟ ما عرفتو، قال لك انا كيحبني، انا قلت له اجي عند الوالد. وفين قال لك كنحبك؟ فين قالها لك؟ طنجة. يعني تلاقيتيه؟ واحدة النوبة. فين؟ واحدة النوبة. النوبة؟ السوق. السوق. حدا السوق. تلاقيتيه قال لك انا كنبغيك. اي. وعلاش؟ وعرفتي انا زوينة. زوينة. ها هو وقف عليك وبدا هو يتزعط. وياه واقف. وقال لك يلا ركبوا في الكار انا خلص عليك والكار كاع. وفاطمة. دابا دهشت انا كنهضر معاك السي العبوبي. واخا والثاني؟ triporteur. بغا يديك triporteur. اييه. بالا ديال تبنتي. قال لك ركبي معايا في ال triporteur ومشيو للغابه. اييه. وعلاش؟ واش شتي طنجه؟ شتي طنجه؟ شتها. قال لك نمشيو للغابه امريكان. الغابة امريكان قريبه. ولا. واخا ما مشيتيش معاه جا الثاني زيدي. والثاني قال لك خصني نمشي نسافر معاه عند الوالد. الوالد ديالو؟ ديالي. وفين تلاقيتيه؟ الوالد ديالي في ظل القصيري. لا انت دابا فين تلاقيتيه؟ طنجه. لا فينا بلاصة؟ مع واحد الدكتورة. خدامه في طنجه مع واحد الدكتورة. هذاك تلاقيتيه في النوبة، وهذا فين تلاقيتيه؟ دائما ملي كنكون كنتسخر. تسخرتي وقف عليك تا هو بغاك حبك. لا السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. البقال الحسن قدامنا. شكون هو اللي حدا قدامكم؟ البقال الحسن اللي كنتسخر. البقال الحسن زيد ياه. ايوا والسيد السلام عليكم. السلام عليكم. ما جبرناش البيضات. شنو ما جبرتوش؟ البيض. البيض زيدي. جا هو قالها ما عندي هنايا انا نعطيك ديالي. شنو هو؟ جيت انا قلت الله يرحم والديك، جا هو عطاني نمرتو. هاي دابا بلاتي، دابا انت ما لقيتيش البيض عند الحسن، اش قال لك هذا اللي بغى يتزوجك؟ قال لك هو عنده البيض نيت هذا هز من الاخرين بها هز من عند الحسن. ايه دابا هو سبقك شرا البيض وفاش قلتي ما لقيتيش البيض عند الحسن قال لك انا عندي. اييه. عطاهم لك. خلصتهم له. اييه ولكن خلصته في هذاك في البيض ديالو. عطيت له فلوسو. زيدي. ايوا قال لي انا مرتي. ايه. بارك الله عليك على الحداقه. زيدي. صافي وعيطت له نهار الحد. انت عيطتي له نهار الحد؟ اييه حيت نهار ال repos ديالي. نهار ال repos لبستي مزيان وقديتي امورك. وقلت له نتلاقاو في طنجه الباليه. انت اللي قلتي له نتلاقاو في طنجه الباليه. ايوا قال لي فين؟ قلت له طنجه الباليه اللي قريبه عليا. واخا زيدي. وركبنا في الطاكسي وعودنا المدينة ومشينا للقهوة. بدا كيهضر قال لي واش عندك شي فليسات خدامه؟ انا العيد الكبير قرب وهذا والوالد بلا مريض واخا تسلف ليا. وهذيك الساعة قلت هذا طماع. كانت عندي قال لك نروح الدار نسيبهم عليك. انت من حداه. ايوا من حداه. وقدر ال réseau قدر ال réseau راه باقي نسمعوا الثالث زيدي. وعاودت لك على الثاني والثالث بغا نسافر معاه انا راسي الراس على الكبير. بغا نسافروا انا وياه. فين؟ قلت له ما تسافر معايا ما نسافر معاك نبان القصيري. علاش؟ زعما باش يخطبني. تمشي؟ قلت له لا نتلاقاو تما نتلاقاو. فين ما يمكنش نسافر انا وياك. وفين تلاقي انت وياه؟ ما تلاقيتش باش يكذب عليا. لا انت قلتي له نتلاقاو انا وياك في بن القصيري في داركم. زعما في دارنا يجي على سنة الله ورسوله. والو ما صدقش. ما صدقش. دابا صافي هادو ثلاثة اللي كاينين. صافي هادو اللي قرطت معاهم. قرطتي معاهم. صافي. كلهم قالوا لك بحال هكا ياك؟ ياك؟ كلهم هادشي اللي عطا الله. فاطمة عندها 46 سنة، عاودت لنا بكل تلقائية، بغات تتزوج حلالا طيبا، الله يسخر لها ان شاء الله. ما عمرك ما تزوجتي يا فاطمة؟ ما شفت. فاطمة عمرك ما تزوجتي؟ عمرني. علاش؟ ما كتبش الله، ما يسرش الله، هاد الثلاثة اللي عاودت لك عليهم. وعلاش؟ والله العظيم الا الله اعلم. يا الله يسخر لك يا فاطمة. كنثقفيني كما نعرف. انت دابا تبارك الله قلتي لي زوينة وطويلة وعريضه ياكي. لا ماشي طويل. ها ها يكون ديك مترو واش نقول لك، مترو تكون غير مترو واقيلا. لا مترو، لا مترو 50 شوية. ها كنوزن عاد وزنت في الفارماسيا ديك النهار 65 كيلو عندي. ايوا تبارك الله تبارك الله. لكن عويناتي عسليا. ايه والله القسم الى عسليا. تلقائية. انت دابا فيك متر و40 ولا متر و50؟ لا كثار ولا كارت. قال لي البوليس عندك واقيلا متر و60. على متر و60 مكتوبة لك في la carte nationale قالها لك البوليسي؟ ولا ملي عبروني في la carte. ايه ومتر و60 وكتوزن 65، هذه راه ما غاديش تهز لكم بزاف ديال الثوب اللي غيتزوجها. تبارك الله ماشي زعما ما غتهز لكمش ديال جلابه حتى شوية ديال الثوب. بخير هاد المراة هذه ما تقامش عليكم غالية ياكي. خصني يكون غير معقول، بحال اللي قلتي دابا عاد ما كيهمنيش السن، 40 سنة 50 سنة 60 سنة 35 اللي جاب الله. والله العظيم شوف اخوتي، شتي بنادم فاش يكون كيهضر تلقائية بلا ما كيضرب حساب الكلام ويزوق ويعرف شنو غادي نقول، هكا راه كيعيش بنادم. النية ديال بنادم هذه نيتها زوينة وغادي تكون نيتها زوينة ان شاء الله. واخا اختي فاطمة الله يسهل عليك في هذا النهار هذه. فكرتكم في الكبيرة ولا لا؟ فكرتنا في الكبيرة. بارك الله عليك يا فاطمة. بارك الله عليك، الله يرحم والديك. شكرا اختي فاطمة، شكرا شكرا شكرا. عاوتاني غدا عزيز العبوبي جاب وحده اتفق معاها من طنجه وطلعوها علينا، ديك العلماء ديك خبراء علم النفس اتفق معاها وراه دا وقال لها بالعاني كتب لها داك الشيء وصيفطوا لها وهي عاد هاي على خبراء علم النفس اتفق معاها. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف اخويا عزيز لاباس عليك؟ الله يبارك فيك اختي، الله يخليك الله يحفظك. انا مولات الدار لاباس اختي؟ والله اختي حنا هي كاريين، انا ما عنديش مولات الدار. الله يستر. مولات الدار هي اللي كاريه لنا، الله يعمرها دار. الحمد لله الحمد لله طيها مولات الدار. انا ما كاينش عندي مولات الدار، سميتها مدام. مدام سولوك كي دارت مدام كي دارت. يجزاكم الخير اختي بشرى، الله يسهل عليك. الله يحفظك. مولات الدار طفرتوني انا تكون عندي الدار باش تكون هي عندها مولات الدار.